والأرض حنيفا وما أنا من المشركين سنة بلو اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك كلمة طيبة بلو كلمة طيبة لا اله الا الله محمد رسول الله كلمة شهادة اشهد ان لا اله الا الله وحده اشهد ان لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله উঠতেছে না بلو تشهد التحية له التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك ايها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين اشهد ان لا اله الا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد محمد وعلى ال محمد كما باركت كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم إني ظلمت نفسي اللهم اني ظلمت نفسي وعلى ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة مغفرة من عندك وارحمني وارحمني من جود إنك أنت إنك أنت ক্যামেরা দিকে থাকো الغفور الرحيم